طيب اذا ما نفعتش المانوفر ايش نعمل؟ نعطيه بدل ميديكيشن. ايش الميديكيشن المستخدمه؟ اول ميديكيشن واهم ميديكيشن هو الميتوكلوبراميد البلازيل، نعطيه جرعه 10 ملي جرام، نعطيه اي بي او اي ام. بس احنا نعطيها اي ام، ليش نعطيها اي ام؟ السايد افكت بيعمل اكسترا بيراميدال سايد افكت، فلما نعطيه اي بي احنا لازم نخفف في 20 سي سي سلاين ونعطيه سلولي خلال 5 دقائق. اوكي، لكن احنا مهم. ممكن نعطيه ايش؟ نعطيه اي ام، الافضل اي ام. هذا اول دواء. ثاني دواء اللي هو الاونلي اف دي اي ابروفد لعلاج الهيكاب اللي هو الكلوربرومازين، اللي هو الفيرست، اللي هو الفيرست جنريشن، اللي هو الانتي سايكوتكس، اللي هو تيبيكال انتي سايكوتكس كلوربرومازين اللي احنا نسميه لارجكتيل. مم. لارجكتيل هذا اسم مشهور جدا ويستخدم في الاكيوت سايكوسيس، هو في الاصل يستخدم في الاكيوت سايكوسيس، لكن احنا نعطيه في الهيكاب يخففها كثير، هو انتي دوبامين. اوكي، مم. نعطيه بجرعه 25 ملي جرام، نعطيه اي بي او اي ام. لكن مشكلته انه يعمل دراوزنس، بيعمل هايبوتنشن. اوكي، لكن هو الاونلي ابروفد باي اف دي اي اللي هو الكلوربرومازين. ادويه اخرى ممكن نعطيها، ممكن نعطي الباكلوفين اللي هو المصل ريلاكسنت 10 ملي جرام، نعطيه في الطوارئ. ايضا ممكن نعطيه اللي هو الفالبوريك اسيد 15 ملي